مساء الخير البنات، صحة فطوركم وصحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله يا ربي ينعاد علينا بالصحة والهنا. الفيديو تاع اليوم البنات كالعادة راح تكون على اول يوم رمضان كيفاش فوتو، راح نفوتو مع بعض كيما كل عام. هذه الفيديو تاع اليوم راح تكون من عشية رمضان حتى نهار تاع رمضان تاع اليوم. اني عيانه البنات، ما تصوروش قد ما عيانه. هذا اول رمضان ليا مع بنتي، شوف تعرفوا ما قدرتش خلاص نوفق، يعني ربي قدرنا ما قدرتش نوفق بين الطفلة والفطور، surtout اول نهار بعدا راح يكون شوية صعيب بالك على كامل الامهات اللي قاعدين يتبعوا فيا، راهم على بالهم كيفاش الحالة. هنايا البنات في عشية رمضان، حطيت القضيان، حطيته في الفريجيدير، فرغته نظمت الفريجيدير. انايا كنت قضيت غير عشية رمضان برك ونقضيت، فرزتو ودرت المسفوف للسحور. هذه من وراء العشاء في الليل درت هذه، درت المسفوفه البنات. هنايا ها هو النعمة تكون رقيقه تاع المسفوف، حنا القسمطيني المسفوف وكل واحد كيفاه يسميه، حنا المسفوف تاعنا القسمطيني هكا. نعمه رقيقه تفوريها 3 فورات كيما النعمة normal، كيما الطعام normal، والفوره الاخرى تحطي فيها الزبيب، تكون الزبيب تكوني درتيه نختيه في الماء شوية باش يطرى ويجي طري ويجي حلو. الفوره الاخرى ومن بعد تسوميه، ماشي تسوميه، تجمريه ماشي على نار، تجمريه بالاخر بالزبده والسكر وخلاص، وتاكليه مع اللبن وتبهيه كيما حبيتي. هنايا من بعد البنات هذه في الصباح وجدت الطابله، هاي كيفاش درتها. هادو كنت نعت لكم المشتريات اللي شريتهم، راني وريتهم لكم في la vidéo. هذه هي الطابله، قلت لكم البنات راني ميته غلبه، دوك راني قاعدة نحط صوتي على la vidéo هذه من بعد ما خلصت الماعن وخلصت كلش، قلت نحط لكم الفيديو اليوم خير ما نحطو غدوه. مع هذا وين رقدت لي جوري، قلت نحط على ندير صوتي على la vidéo كما قاعدين تسمعوا في صوتي، راني ميته غلبه. تعرفي اليوم ما قعدتش من اللي نضت على 10 وانا في الكوزينة حتى لدرك وين حطيت روحي، يعني ربي قدرنا وخلاص. هذه البنات هذه الطابله اللي كنت حضرتها من قبل الصباح. هنايا من بعد ما خلصت درت الطابله، رحت قلت نقرا شوية، نبدا البنات يا ربي. هذاك هو البارح ما قريتش، عاودت نقرا البارح في الليل، نبدا بالجزء الاول مع التراويح. ما بديتش، بديت اليوم الصباح قبل ما ندخل الكوزينة ندخل الطياب هكا على بالكم. ان شاء الله يا ربي قدرنا، ان شاء الله يا ربي يتقبل منا كامل، ربي يتقبل منا ومنكم، ربي يرحم جميع موتى المسلمين في رمضان هذا ما نساوهمش، ربي يرحم الوالدة تاعي ما ويغفر لها ان شاء الله يا ربي. من بعد دخلت الكوزينة، بديت بالكسرة هي الاولى، داويت تاع البرمة، درت البنات جاري وشباح الصفراء. شباح الصفراء كنت نعتها لكم قبل في رمضان، انا كل اول رمضان نديرها، ودرت roulé معروف الطريقة تاعو. شباح الصفراء تاني عندي في les vidéos من قبل، والجاري تاع الجاري القسنطيني ثاني درته لكم في رمضان اللي قبل اللي فات، تقدروا تشوفوه. المهم حنا العادة تاعي ولا ندير جاري وشباح الصفراء، وحنا كنا نديرو شخشوخه، انا قلت ندير roulé نبدل. وهنا البنات كنت درت ال roulé fromage من داخل، حشيته بالفرماج. راني قاعدة نحط فيه، داويته كيما العاده، ترحي السكالوب، تحطي سنينات ثوم، تحطي شوية بصل، شوية معدنوس، شوية chapelure، تخلطيهم كامل، شوية معدنوس، ملح، فلفل كحل، وتخلطيهم وتحليهم هكا بالحلال. ديري نيلو من تحت، ديري نيلو تاع البوراك تاع الخطبه، نيلو من تحت ونيلو من فوق، وتحلي وتروليهم وتحطيهم. انا نديرهم صغيرين parce que ما عنديش كسكاس كبير، الكسكاس تاعي يجي صغير، يجوني زوج حرابش على قدنا. هذه هي البنات. من بعد ما حطيت، خلصت ال roulé تاعي، حطيته يفور في الكسكاس. ومن بعدها قولي لي يا البنات نتوما واش درتو اليوم الفطور؟ كيف عقبتوا النهار تاعكم؟ والنهار يعني صراحة كان خفيف، كان في ساعفات، mais بصح الغلبة صدقوني والله ما قعدت من الصباح. الغلبة يعني ربي قدرنا برك، مع جولي، مع الطفلة، حالة التربية كنت عارفة. بصح يعني في حاجة الخفيف كان خفيف على الكيف، حتى النهار يفوت ليه ليه. هذه هي البنات. وهنايا خلصت سجيت الطابلة، كان الحق عليا الأذان، مزيان فرقنا الصيام برك، ومن بعد فطرنا. وهذه هي البنات، صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة سحوركم. ان شاء الله يا ربي تكونوا فوتوا نهار خفيف ظريف. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الفيديو، نتلاقاو في فيديو اخر، وراح يكون كاين بزاف مفاجآت في رمضان هذا، وراح يكون كاين بزاف لايفات. استنوني يا البنات وكونوا ديما اوفياء. bye bye.